بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو نتحدث كيف تقطع فيديوهاتك إذا في محتوى متكرر أو يعني فيديو مندمج من بعض فيديوهات، يعني اندمجت مع بعض ونزلت على قناتك أو معاد استخدامه، كيف تقطعه أو تتخلى عنه بصورة شرعية من اليوتيوب. أول ما ندخل على الاستوديو اليوتيوب هيك وندخل على الفيديوهات، ندخل على الفيديوهات، دخلنا على الفيديوهات. مثلا بدنا نختار أحد فيديوهات فيها مثلا محتوى متكرر أو فيها مثلا فيديو مندمج أو شيء مخالفات من حقوق الطبع والنشر. مثلا أنا أختار هذا الفيديو، تختار هذا القلم من هون التفاصيل، يعطيك صفحة الوصف والكلمات المفتاحية والشغلات هيك. أنت ما عليك من هذا، تنزل هون على اليمين، شايف الأداة التمثيل، هذا الأداة التعديل، نضغط عليه أداة التعديل. أول ما نضغط عليه يعطينا الفيديو بهذا الشكل، وشوف يعطينا المساحة كاملة لتقطيع الفيديو. أول ما بدك مثلا تقطع الفيديوهات من هون في اقتطاع، هذا تضغط عليه ضغطة واحدة، شوف ظهر لك بهذا الشكل، بهذا الشكل باللون الأزرق. مثلا أنت تريد تحذف الفيديو من أخيره، فقط تسحب هذا الشريط، أو مثلا تريد تحذف الفيديو من أوله، فقط تسحب هذا الشريط، أو من نصف الفيديو، من نصف الفيديو. شو كيف تقسم؟ اللي احنا اختارينا هون وهون، نختار التقسيم تحت، التقسيم، نخلي العلامة هون. أول مرة مثلا أريد تخلي الكلينك هون مثلا من أي دقيقة، مثلا من دقيقة 2 أنا بدي، وتنزل على التقسيم، رأسا يظهر لك الشريط. ماشي، أنت مثلا أنا أريد نصف دقيقة أحذفه من هون كمان، أختار هون وأسحب فقط بهذا الشكل. ماشي، أو مثلا جيت لهون مرة ثانية تقسيم، تضغط عليه أي مثلا ثانية، ثانيتين، دقيقة، نصف دقيقة، يعني تقطع أي مقطع منه شيء عادي. أو مثلا تريد ما تقطع أي شيء، مثلا أخطأت بهذا بأنه ترجع أو أي شيء تعمل، فقط تضغط على ال X تروح. بعد ما كملت مثلا تريد تقطيع ثلاث أجزاء منها، شو تعمل؟ مثلا أنا أريد أقطعها من هون، خلي شوي الفيديو ما يكون يعني بهذا الطريقة. مثلا المعاينة، تضغط على المعاينة، نضغط ضغطة واحدة على المعاينة يعطينا الحفظ فوق هون، نضغط عليه. قد يستغرق تطبيق تغييرات التي أجريتها بضع ساعات، هذا لأنه من ساعة لساعتين 3 4، بعض مرات نصف يوم يعني يطول. كل ما هنالك أنت تضغط على حفظ، ولما ضغطت على الحفظ بهذا الطريقة، ماشي، شوف جاري معالجة الفيديو، جمع المحاولة مجددة في وقت لاحق. ماشي، يعني أنت تدخل على قناتك ما تسكره، تخليها هيك شي ساعة ساعتين 3 وخليها سيبه وروح، أو نزله ما في أي مشكلة. مثلا سكر القناة ما في مشكلة، خلال كم ساعة أنت وحظك، يعني بعض مرات تطول ساعة أقل أزيد 3 4 ساعات يطول، وترجع الفيديو مقطوع من هون ومن هون ومن هون. بهذا أنت قد قطعت المخالفات الطبع والنشر أو محتوى متكرر أو محتوى معاد استخدامه. أنت يعني تقطع من فيديوهاتك ويكون فيديو لإلك 100% واليوتيوب يوافق على فيديوهات، لأن في كثير الناس بأنه ينزلون فيديوهات من سناب شات ومن الانستغرام والفيسبوك، يعني يجيبون فيديوهات. يا أخي اقطع منه من هون ومن هون ومن هون، حتى إذا نازلة على قناتك اقطع منه ويكون أنت صاحب الفيديو الأصلي وبدون مخالفات. هذا فيديو اليوم، إن شاء الله أشوفكم في الفيديوهات الجاية، ولا تنسونا باللايك والاشتراك من فضلكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.